मजमा को हमारे रास्ता में माशाअल्लाह مواد كانت تستقبل أحسن لي برافو توفيق يا الله سيدي جواد وقيمان الزمان يا زاداري حسين حق الأساس تصير اغا امام الزمان اغا امام الزمان يا مولا زينب لا يا رميدك من موسى خدايا جوان کو نکاح امام الزمان کو پتہ نہیں نصیب
شال بعشقته